مرحبا بكم في واكينغو، البرنامج اللي غيسهل عليكم إدارة الشركة ديالكم ويربحكم الوقت والفلوس. معكم أيوب من فريق عمل شركة واكينغو، وفي هذا الفيديو غنوريكم كيفاش يمكن لكم تصاوبوا ان دوفي وتحملوه في صيغة PDF باش تطبعوه وترسلوه باغ ميل، ومن بعد تحولوه للفاتورة وتتبعوا لي بايمون ديالها. كل هذا بطريقة سهلة بزاف وبسيطة وآمنة. اذا كما كتشوفوا هذه الواجهه هي اول واجهه كتطلع لينا منين كنكونوا فتحنا الحساب ديالنا عبر برنامج واكينغو. واول شيء غنبداو به هو اعداد الحساب بمعلومات الشركه واضافه اللوغو. اذا كنمشيو للبارامتر ثم بارامتر دو لونتربريز، غنتيليشارجيو اللوغو ديال الشركه ديالنا وغادي ندخلو كافه المعلومات المطلوبه باش الوثائق التجاريه ديالنا يكونوا قانونيين. اذا من بعد ما كنسالي، ثاني حاجه هي اعداد ترقيم الوثائق ديالنا. غنمشيو للبارامتر ثم نيميروطاسيون، وغنختار فاكتور دو فونت ونختار الترتيب والترقيم اللي كيناسبني ونكليكي على انغيستري. وبنفس الطريقه غادي ندير لي دوفي، لي بوند كوموند، بوند ليفريزون وجميع الوثائق. وهكا غنكونوا مستعدين باش نبداو اداره الشركه ديالنا بواسطه برنامج واكينغو، طريقه سهله بسيطه وامنه. اذا غناخذوا كمثال شركه مايديكو. هاد الشركه متخصصه في لاميناجمون دي زيسباس بروفيسيونيل. واحد من الزبائن هاد الشركه طلب منا ان دوفي لاعاده تصميم احد المكاتب. دونك باش نصاوبوا هاد لو دوفي بطريقه سريعه غادي نمشيو للفونت وغادي نكليكيو على دوفي، بي غنكليكيو على نوفو دوفي. غنختاروا الزبون ديالنا اولا نكليكيو على اضافه زبون جديد عن طريق نوفو كليون. من بعد غادي ندخلوا المعلومات ديال الزبون ديالنا، غندخلوا لو كود كليون، لو نون دو لونتربريز، sa forme juridique, numéro de téléphone, l'email, l'adresse, etc. من بعد ما غنساليو من لو كليون غادي ندوزو نعمرو لي زانفورماسيون المتعلقه بالدوفي ديالنا، à savoir le numéro, la date ديال devis, numéro de référence, le projet et le vendeur. دابا غنبداو باضافه المنتوجات والخدمات. في المثال ديالنا غادي يكونوا 3 المنتوجات وخدمه واحده. بالنسبه للمنتوجات غندخل المنتوج الاول اللي هو بيرو بريزيدونسيال وغنضيف الكميه. بالنسبه للمنتوج الثاني غادي نضغط على ليني وغادي نختار ارتيكل. ونفس الشيء بالنسبه للمنتوج الثالث. بالنسبه للخدمه غادي نكليكي على ليني ثم ارتيكل ليبر باش ندخل السيرفيس ديالي اللي اصلا ما كايناش في الكتالوج، وغادي نحاول ندخل لي ديتاي ديالها. ومن بعد الانتهاء من ادخال جميع المنتوجات والخدمات غادي نكليكي على انغيستري وهاد الدوفي ديالي واجد. كيف ما كنلاحظوا ليطا ديال الدوفي هي اون اتونت،
قبل ما نفاليدي كنشوف النسخه بي دي اف وكنتاكد من المعلومات اللي فيه. من بعد الفاليداسيون كنقدر نتيليشارجي فيرسيون بي دي اف اولا نرسلو عبر الايميل مباشره. دابا من بعد ما ساليت الخدمه اللي متفق مع الكليان، جا الوقت باش نسرد له لا فاكتور ونتخلص من عنده. باش نسرد له لا فاكتور ما يحتاجش انني نعاود نكريي فاكتور جديده، ولكن غادي نكمل على الخدمه ديالي اللي بديت من الدوفي. يعني غادي نحول لو دوفي لأون فاكتور بواحد الطريقه سريعه وسهله بزاف اللي غتخليني نربح بزاف ديال الوقت. كندخل لا ليست ديال لي دوفي، كنقلب على الدوفي اما بالرقم اولا بالكليان، وملي كنلقاه كندخل من اكسيون كونسولتي، ثم كنكليكي على فاكتوري، والبرنامج كيقوم باعداد لا فاكتور بنفس المعلومات ديال لو دوفي. كما كنلاحظوا ان ليطا ديال لا فاكتور هي بغويون، يعني باقي ما تسجلاتش. كنتاكد من المعلومات ومن ثم كنكليكي على انغيستري، كنشوف ان ليطا رجعات اون اتونت، وكنشوف لا فيرسون بي دي اف. اذا كان كلشي مزيان كنتكي على اوكي جو فاليد لا فاكتور. ودائما نفس الشيء نقدروا نتيليشارجيو لا فيرسون بي دي اف او نرسلوها مباشره باغ ميل. دابا مبقى لي غير نتخلص من عند لو كليون. مثلا عطاني ان شيك بلو مونطون توتال، غندخل ليست دي فاكتور وغنقلب على لا فاكتور. ومن بعد غادي نكليكي على كونسولتي، بوي غنكليكي على ريغلي. كندخل كاع المعلومات المتعلقه بالبايمون، ومنين كنسالي كنكليكي على انغيستري وكنفاليدي لو بايمون ديالي. بالنسبه لو بايمون يقدر يكون تسبيق او خلاص نفرق او مكمول مره واحده. المهم واكينغو فكر في جميع الاحتمالات. ايضا واكينغو غيسهل عليكم تتبعوا الخلاص ديال لي كليان اي لي فورنيسور في نفس الوقت، باش تكونوا على علم بكاع المصاريف والمداخيل ديال الشركه ديالكم. كنمشيو للتريزوري وانتما كنكليكيو على انكيسمون بالنسبه للمداخيل اولا ديكيسمون بالنسبه للمصاريف. ناخذ على سبيل المثال لي زونكيسمون. كنقلبوا على لو شيك بلو نيميرو ديالو، وكنلاحظوا ان ليطا ديالو هي اون اتونت، بمعنى ان الشيك باقي عندنا. باش نحطو في لابونك غادي ندخل لو ريميز اون بونك وغنختار المعلومات ومن تما الشيك و ريميتر اون بونك. وملي غنمشي لابونك غادي نلقاه داخل. اذا وكما شفتوا هذه غير المقدمه باش تنجحوا في اداره الشركه ديالكم بواسطه واكينغو. وما تنساوش اننا راه الاشاره ديالكم في اي سؤال مساعده او تدريب وذلك مجانا. ما تنساوش تواصلوا معنا عن طريق الواتساب الهاتف او الايميل اللي غتلقاوه قدامكم في الشاشه. وشكرا بزاف على الوفاء ديالكم.